السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، عليهم أفضل الصلاة والسلام. طبعا أعتذر من عندكم على غيابي هاي الفترة لأنه كنت تعبانة، اسم الله عليكم، الشكوى لله، اعذروني سامحوني لأنه ما قدرت أرد على تعليقاتكم، وما قدرت أرد الزيارة، فاعذروني وسامحوني. إن شاء الله أصير زينة وأقوم لكم بالواجب إن شاء الله. طبعا عيوني تعبن، هاي الفترة، هاي صار أسبوع تقريبا، عيوني كلش بيهن ألم شديد وحرقة، وصراحة أول مرة يصير بيا هيج، كل مرة يصير عندي ألم ويصير عندي حرقة، يوم واحد أو بالزايد يومين، أبتعد عن الموبايل وأخلي لها برودات وتطيب. هالمرة الشغلة طولت صراحة، هالمرة الشغلة طولت، صار أسبوع أو أكثر من أسبوع، ألم بعيوني شديد فالحمد لله على كل حال، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. فأعتذر مرة ثانية من عندكم، اعذروني وسامحوني على قلة التفاعل معاكم وعدم الرد على تعليقاتكم طبعا، وما قدرت أجي أرجع لكم الزيارة، فاعذروني وسامحوني. إن شاء الله من أصير زينة إن شاء الله أتفاعل وياكم إن شاء الله. دعواتكم إلي ولجميع المرضى، مرضى المسلمين، بالشفاء العاجل. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشافينا ويشافي جميع مرضى المسلمين، اللهم آمين يا رب العالمين. أشكركم طبعا الشكر الجزيل على حضوركم الدائم والرائع والمستمر وتعليقاتكم الجميلة، تسلموا لي، بارك الله بيكم وجزاكم الله ألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.